اسعار الشاشات بقى. ده شاشه كبيره جدا سامسونج ب 16966. كام ايه 65 بوصه 17000. دور حاجه معانا ماشي 65 بوصه. ده يا بنات برضو سامسونج ده ب 12999. ده 55 بوصة اهي. ده ب 12999 زي ما قلت لكم. بصوا ده بقى اللي هو يا بنات مجوز كده اللي هو ال 3 دي ده ب 18999. او ده اللي هو 3 دي 65 بوصة ده. بصوا شكله عملاق عملاق. ده ب 18999 يعني 19 يعني. ده يا بنات تورنيدو اللي هو توشيبا يعني 49 بوصة اهو 49 ب 6149 اهو 49 بوصة ده. ده برضو توشيبا. ده توشيبا ده LED 55 بوصة ب 8399 اهو. بصوا السماعات بتاعته منين؟ السماعات بتاعته تحت بس تحفة يعني حلو جدا. زيه هو بس اقل في 43 بوصة. برضو دون توشيبا او تورنيدو اللي هو تبع توشيبا يعني ب 4699 اهو. شكله اهو. برضو سماعاته من تحت. وده يا بنات اهو برضو تورنيدو اللي هو مقعر ده او البومبي اللي هو 3 دي. ده ب 6999 49 بوصة. عايزين واحد دي بقى شاشات توشيبا كلها. ثلاثة 40 بوصة ب 6749. الصف ده كله 43 بوصة. بيفرقوا بس 500 جنيه 400 جنيه في السعر. ده LG كام؟ سبعة آلاف 49 بوصة LG. حتى هو بيتكلم برضه قال له عنه ما اعرفش الحوار جاي LG برضه 49 بوصة بس ب 9300. الناس ده عليها خصم النهارده كويس.
7399. اللي جي برضو ده يا جماعه، اللي جي ده رخيص ب 32999. رخيص. بصوا ده بقى كمان برضو ال جي كبير جدا وبرضو رخيص ب 75 بوصه وب 59999، يعني ب 60000. تحت نفس الحكايه بالظبط اهو. اهو ده ب 39999 اهو. 65 بوصه وده سامسونج ده. بصوا اللي فوق ده ب 39999. بصوا ده اللي هو مقعر كده، اللي هو بومبي، اللي هو 3 دي ده يا بنات. دي يا بنات المكانس الناس دي. مرتبات 395. ايه هرجع له ايه؟ 2100 واط. بقول لك ايه؟ وفي دي معدي على كراسي كده جاي اول ما دخلت جوايا كده يعني. تمام؟ وفي دي الكبار دول الاول بقى 300 واط، لا 2100 واط، عامله 4675. في دي 3399. دي 1295 اهي. بقول لك ايه 6999. بس على فكره الماركات يا بنات انا مش عارفاها. بصوا دي كنود اهي، بس ما عليهاش سعر، في السعر جنبها خالص اهو. مكانس كتير قوي. دي فريش، هي مكنسه فريش ب 1300. فليت الاسعار مش نبقى عشان بس ما تديش الاسعار بالظبط. ممكن الاسعار المحدوده دي مش تبقى هي عشان ما تلخبطيش انت. مش هي ممكن ما تبقاش هي. سامعه؟ مش هي اصلا؟ ممكن ممكن. دي بتاعتها دي لا بتاعت 1900. ما انا بص انا متهيألي هي دي بتاعت فيلم. بص انا متهيألي هم اللزقات دي الجديده، هي دي الجديده مش على دي الاسعار قديمه، عشان دلوقتي الشركات المحطوطه ممكن تبقى متلخبطه والله. بعد 7 شايفاهم؟ النقيب دي عجباني. كام دي بتاعت ديزل عامله 9000 ونص 3 في 1. اسمها ايه؟ ديزل. ديزل ديزل مش ديزل ديزل اسمه هو ده اسمه. شفط اتربه تلميع عرضيات غسيل سجاد. عامله كام؟ عامله 9 ونص. في منها اللي عامله 7. 9 ودي عامله 7. دي المكاوي.
نوعها ايه دي؟ ليه؟ سامعة ولا مش سامعة؟ هنا في اللي تحت انا هشعلق في البلاك اند ديكور دي نازله على عرض 400 جنيه بدات 600 دي. ونوعها ايه بقى؟ بلاك اند ديكور بلاك. دي انضف حاجه موجوده. بكم؟ 400 بدات 650. دي ب 400 بدل 650. هي في حاجة نوعها فيليبس شكلها قريب من ده كده. باينه من هنا المحور. دي انواعها ايه دي؟ دي نوعها ايه؟ ستور بلاك اند ديكور. هي دي للستاير؟ دي الستاير؟ دي بكام بقى؟ دي 1000. ده 1000؟ كم ودي؟ دي للستاير يا بنات، مكوة الستاير 1000 جنيه.